ايا حي على الفرحة والنشاط. وها واحد السلام عليكم يا معشر العقول الرازنة والقلوب النشطة. جيبوا شي براد ديال اتاي مشحر بالرزة وقلبوا على شي جلسة مريحة، حيت اليوم الكلام غيكون موزون والضحك غيكون بالعرام. اليوم الفرحة ماشي ديال يومين، هذه فرحة كتزلزل ليها القاع وتزعزع ليها الوتاد. واش شفتوا الفهامة فين وصلات؟ واش شفتوا الصدمة الكبرى؟ اسبانيا دات كاس العالم، ولكن الساروت والشراكة والملكية الفكرية ديال الماتش خرجت من دمنا وعرقنا. لوسيان لامين يامال، هاد الولد اللي باقي صغير راه طير النعاس من عيني الارجنتين. ميسي مسكين الساحر ديال الكره لقى راسو قدام مغربي شابع الماء ديال الزمزم وتاكناوت. دار ليه الرابعة لا مغربية. هاد لامين يامال راه ما جاش من الفراغ، العرق تساس يا سيدي، والاصل ديما كينطق واخا تلبسو الذهب. هاد الدري كيلعب بالنخوه د البلاد، كيمشي في ال terrain مشيه ديال الطاوس. وكيضرب الكره ضربه الصياد اللي عارف قناصو فين غتحط. الارجنتين جاو داخلين زعما بديك التبوريضه ديالهم، ايوا صدق ولدنا داير ليهم لهيتو احواش وسط ال terrain. غربل الدفاع وغربل الزرع وخلى الحارس كيشوف الشباك وكيقول هذه واش الكره ولا شهب النارية. المغاربة فين ما حطيتيهم كينبتوا بحال الشيبة، كيعطيو الريحة والمذاق. اسبانيا هزات كاس ديال الذهب، ولكن العقول والقلوب مشات مع داك الدري اللي فيه ريحه البلاد، ريحه تمغربيت الحرة اللي ما كتشرب الفلوس ما كتصنع في المختبرات. ايوا ارا لينا دابا الحكاية اللي غتموتوا عليها بالضحك. جبدوا ليا ودنيكم مزيان وسمعوا الفهامات الصح. ايوا دابا من بعد ما تفرقعت الحفلة وصفر الحكم نهاية الماتش واسبانيا هزات الكاس بفضل الرجل اليسريه ديال ولدنا لامين يامال، وقع واحد المشهد تاريخي وسري ما شافوهش الكاميرات التلفازه، ولكن جابتو لكم مصادرنا الموثوقة من قلب ال terrain. ميسي مسكين الارجنتيني مول الكرات الذهبية والالقاب اللي قد السخط، لقى راسو في هاد الماتش بحال الا ضرب القرعة، جالس في ال terrain شاد راسو وعينيه خارجين كيشوفوا في السما وكيقول يا ربي هاد الزلزال منين جاني؟ واش هادي كره ولا جنون تلاقاو في ال terrain؟ وهو يقرر يمشي عند هاد الولد الصغير اللي هبل العالم، مشى عند لامين يامال. ميسي جا كيتفخفخ وباغي يدير فيها الاستاذ الكبير، قال ليه بلغتهم يا ولدي من اين لك هذا السحر؟ انا ميسي سحرت العالم وعجزت قدامك. ايوا سمعوا ولد تيمسمان ولد النخوه والاصل شنو جاوبوا. دار عنده بواحد الثقة في النفس وبابتسامه عريضة ديال ولاد الحومه الشعبية، وقال ليه بالدارجة المغربية القحه اودي قبط الارض يا عمي ميسي وريح شوية، راه الشيب والعيب، هادشي اللي شفتي اليوم راه ماشي سحر ديال الكتوبه، هادي راه تا مغربيت والموهبه المغربية اللي كتجري في العروق. هادي راه دعوة الوالدين ولقمة الحلال والنخوة البلاد. ايوا ميسي مسكين بقى هاكا يشوف، ما فاهم من هاد الهضرة والو، وبدا كيرمش بحال المكانة الحجر ملي كتخوى. وهو يقول ليه اشنو هي تمغربيت، واش هادشي كيتشرب في الكاس؟ هنا لامين يامال دار معاه الصواب د البلاد، حيت حنا المغاربة واخا ناكلو الخصم قلبو في ال terrain، برا ديال ال terrain فينا الكرم والضيافه. جبد ليه واحد الكرسي د الميكا وجلسو، وخرج ليه واحد البراد ديال اتاي مشحر بالنعناع العبدي والرزه طالعه حتى للسما، وقال ليه اشرب شرب عمي ميسي هاد الكاس، راه يداوي ليك الدوخه ويجمع ليك الركاب اللي تفرقعوا اليوم ويبرد عليك السخانه الولد تيمسمان. ايوا ميسي ضرب الجغمه الاولى وهو يحس بالمذاق، عينيه خرجوا والدوخه مشات، وقال ليه اوه هاد المشروب السحري احسن كاع من المنشطات، شنو هذا؟ قال ليه لامين هذا سيدي اتاي المغربي، الدق والسكات، الساروت ديال الدماغ والرزانه. حنا ملي كنبغيو نقادو المكانة د الراس كنشربو هاد البراد، داكشي علاش الدفاع ديالكم اليوم خليناه يقلب على الريح في البريمه. لعبنا معاكم اللعب السبع مع النعاج، حط الكره وهرب، وانتوما بقيتو تابعين الخيال ديالنا. ميسي نزل عليه البكا بالضحك والفقايس وقال ليه والله يا ولدي الا تقلبت عليا القفه اليوم، جيت باغي نعتزل بكاس العالم صدقتو معشيني بالقرعة السلاويه ومخليني نضرب اخماس في الاسداس، ودابا كيفاش غندير ندخل الارجنتين ووجهي كله كلاش. لامين يامال طبطب ليه على كتفو بالرجوله وقال ليه هانيه اعمي ميسي، الدنيا هانيه، هاد الشيء راه كيوقع حتى في اكبر العائلات، غير هو المرة الجاية ملي تسمع العرق المغربي داخل ال terrain دير بحساب التبنديق والتحنزيز، وعرف باللي النية والدم الحامي كيتلاقاو، ما كيبقى ينفع لا تانغو ولا السامبا، اللي بغى النخوه راه كيتولد بيها ماشي كيشريها من السبيطه د الفهامه. وميسي مسكين هز جلابته وشرب كاسو ومشى كيهضر وسط ال terrain، اش داني لشي مغاربة، اش داني لشي اتاي مشحر. ايوا هذه هي الحكاية يا سيدي، لا اصل ديما كينطق، وتا مغربيت بقات طايره في السما، وخلاو الجيران كيموتوا بالسم والفقايس، وحنا مبرعين بالنشاط والتقشاب. وايوا دابا ارى لينا العاصي ديال الصح، وخليونا نفتحوا الراديو ونشوفوا هادوك الناس، هادوك الجيران العزيزين اللي حاضين غير السما فين غادية والريح فين عاطي. مساكن بقاو بايتين شادين التلفازه وكيدعيو مع الارجنتين بحال الا ميسي بيت معاهم في الخيمة. وفي الاخير صدق ولدنا لامين يامال معشيهم على القرعة السلاويه ومخليهم يضربوا الاخماس في الاسداس. ودابا غتبدا الماكينة ديال التبوريد بلا بارود، وغيخرجوا دوك الفاهمين في القنوات ديالهم يقولوا لك لا راه لامين يامال في الاصل جدو الرابع من جهة الوالدة كان كيسرح الغنم في الهضاب العليا ديالنا، وحنا اللي علمناه يعجن الخبز وعلمناه يضرب الكره باليسريه. يا ودي على الشلاله د الفهامه والطنز العكري. دابا ولا كل شي ديالكم، القفطان ديالكم، الطاجين ديالكم، واليوم حتى الركبة واليسريه ديال لامين يامال رجعتوها حتى هي من التراث المحلي ديالكم. راه قالوها الناس زمان، الحاضي يغلب المغيب. بقيتو حاضيين المغرب والمغاربة حتى صدقتو خارجين من المولد بلا حمص بلا زبيب. كاس العالم داز من فوق راسكم، والنشاط داز حدا ودنيكم، وانتوما باقيين واحلين في العقدة الازلية. اللي بغى النخوه والاصل راه كيتحفر عليه في الصخر، ماشي كيتسرق من التيك توك والجرائد الصباح. شفتوا الكواش كيفاش طاحوا مساكن، باقيين مصدومين من الماتش. غيبداو عاوتاني يكتبوا في الجرائد لامين يامال اصله من تلمسان وكان كياكل البلابي في الوهران. لا لا، العقدة المغربية عاوتاني دارت خدمتها، كيموتوا على التحشير وفي الاخير كياكلوا الدق بالضحك والتقشاب. ايوا المهم نخليو الباكي يبكي والشاكي يشكي ونرجعوا للنشاط ديالنا. الماتش ديال اليوم بين لينا باللي الموهبة المغربية بحال الماء الحار، فين ما داز كيشق طريقو. ميسي تهلاو فيه، عيا ما يراوغ، وفي الاخير تلاقى مع الحيط القاصح. لامين يامال لعب معاهم اللعب ديال السبع مع النعاج، ما كان غير حط الكره وهرب. الدري تبارك الله عليه كيطير بحال البرق، خلا المعلقين كيتغناو به بجميع لغات العالم، والمغاربة كيزغرتو في بيوتهم.